السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اول حاجة تنشكر الناس اللي كتدعمني والناس اللي واقفة معايا، وتنبغي نقول لهم واحد الكلمه: برافو عليكم، نتوما وطنيين احرار ومغاربه احرار، وما نخافش ملي نتوما كاينين معايا. يعني حاجه، الناس اللي كيهددوني والناس بالخصوص الناس اللي تبعوني في اودي كحلة البارح وطايماكس كانوا فيها جوج ديال الناس، كنبغي نقول لكم الحمد لله نجاني الله منكم وما هربتش منكم، ولكن كنت اعزل، ما كانش عندي سلاح باش غادي نقاوم، داكشي علاش هربت. والحمد لله دار الله تاويل ديال الخير، جا الطرام في شارع عقبه بن نافع. انا شنأكد عليكم وشنوريكم شكون نتوما، ما غنخافش منكم وما غاديش نخاف من شي واحد فيكم. الله الوطن الملك، نموت. فيديو، بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو. بغيت انا الفيديو يوصل سيدنا. انا كنطالب من الله وتندعي يوميا، تصلي من الله يا ربي. انا بغيت نتلاقى مع سيدنا شخصيا، حيت الا ما كانش عارف هاد الحوايج انا غنوريه كلشي وغنوريه كاع الحوايج اللي ما عارفهمش هو. والناس اللي في بوليساريو، الناس اللي في بوليساريو اللي تيحرضوا على هاد الشيء، واللي كل واحد باغي يجبد طرف من هاد البلاد، باغي الحسيمه، اش باغي العيون، اش باغي سيدي افني، كل واش باغي. انا غادي نطابق عليكم داك الشيء اللي نطابق على اللي قبل منكم، وانا كنحذركم. والناس اللي باغا تشوش على هاد البلاد، قسما بالله العلي العظيم، كنقسم بالله اللي غنموت على هاد البلاد وغنقتل على هاد البلاد. ولا ما كانوا ديك الناس اللي في الامن اللي كيضربوا تماره وكيموتوا على قبلنا وانتم كتضربوهم وكتعداو عليهم، انا قسما بالله العلي العظيم غادي نطلع الحسيمه، وفين ما بغات توصل توصل. اذا كان ما مساندني حد مساندني الله، وغنموت على هاد الراية. وهذوك الناس اللي كتعايروهم وكيحاميو عليكم في الحسيمه، هذوك الناس راه واقفين في الحدود ولا عند قلب دارك. داكشي اللي كنقول لك اخويا المواطن، ما بقاش تضامن مع هاد الناس. باغي تضامن، خرج هز الراية ديال البلاد وهز الصورة ديال الملك الله ينصرو، ما تهزش شي رايه اخرى، هز هاد الراية وهز هاد الصويره. هادشي اللي تنقول لك.